Okay, so hello guys. دونك هادي غتكون لا بروميير فيديو فواحد لا سيري اللي غنحاولو ناتاكيو فيها شوية ديال data structures and algorithms. دونك غنحاولو نطبقو شوية من هادوك لي داكشي اللي تعلمنا في نورمالمون في لا سيري ديال بيتون ديال data structures اللي كيديرها حمزة. دونك غادي نحاولو نحلو واحد المجموعة ديال لي بروبليم وكل مرة كيعطيك واحد data structures وتيكون كل مرة كنخدمو شي algorithm مختلف. دونك لا بلاتفورم اللي غادي نختاروها اللي غادي نديرو فيها لي بروبليم نورمالمون غتكون هي LeetCode. علاش اختارينا LeetCode حيت حنا بلوتو بغينا نكونسونطراو على الكوتي data structures and algorithms، ما بغيناش نبقاو نقراو في الانبوت ايتترا. و اون بليس زعما في الانترفيوز اللي تكونوا عندنا في technical interviews ما تيكونش عندنا هاد لابارتي ديال الانبوت ولا شي حاجه. دونك غنكونسونطرا سورتو على data structures and algorithms. غنبداو واحد لو بروبليم ان بتي بو بلوس سامبل باش نشوفو الكونسيبت كيفاش غيكون، كيفاش غادي تكون لا فيديو، ونشوفو الفيدباك ديالكم من بعد واش راكم انتريسي بهاد لو جونغ دي فيديو. دونك غنبداو بواحد البروبليم اللي كيتسمى تو سام. دونك هاد البروبليم تو سام غادي نقراو شويه، غادي نقراو لينونسي ديالو. connection. دونك تيقول لك لانونسي ديالو given an array of integers return indices of the two numbers such that they add up to a specific target. دونك عطاونا واحد الاري، واحد الطابلو ديال لي زاليمون، عطاونا واحد التارجت، يقول لك لقى ليا جوج لي زاليمون اللي غيكونوا ايغال لهداك التارجت، لا سوم ديالهم ايغال لهداك التارجت. دونك عندنا واحد السوليسيون بيتون. هاد البروبليم كنت ديجا خدمتو، دونك نديرو بلوتو بحال هكا. دونك هادي السيناتور ديال لا فونكسيون اللي عطاونا اللي جينيراو لينا ليت كود تو سام. عطاونا ليست اللي هي نيوز، عطاونا تارجت وخصنا نرجعو واحد ليست. دونك واحد لا ليست ديال جوج لي الانديسيز ديال هادوك النمبرز اللي كيحققوا لينا ديك الخاصيه اللي بغينا. دونك عندنا هنايا جوج لي سوليوشن. نقدروا نبداو بلا سوليوشن بروت فورس، ونورمالمون في الكودين انترفيوز سي احسن تبدا بالبروت فورس وتوبتيميزا من بعد باش تبين بلك راك فاهم وعندك واحد لوجيكال ثينكين ماشي حافظ لا سوليوشن. دونك غنبداو بالبروت فورس. دونك بروت فورس شنو غنديرو؟ دونك واحد لا فاصون بلو سامبل. دونك بغينا نلقاو لي كوبل، دونك غنلقاو كاع لي كوبل اللي نقدروا نقادوهم من هاد لا ليست هادي. دونك نورمالمون غندير واحد لي دو بوكل امبريكي. دونك غنديرو نورمالمون in range 0 news. هادي لا بوكل الاولى، وهادي لا بوكل الثانيه باش نلقاو ليليمون الثاني. دونك محتاجوش نمشيو من زيرو، حيت نورمالمون الا مشينا من زيرو عاوتاني في لا دوزيام بوكل غادي نبقاو كنديرو دوبليكيت في واحد دوك لي كوبل اللي بغينا. مثلا كان عندك واحد لو طابلو كومسا، عندك فيه 3 لي زاليمون، خديتي هاد ليليمون وهاد ليليمون. الا بديتي من زيرو عاوتاني في لا بوكل الثانيه غتاخد هذا وهذا فاش غيتقلبوا. دونك بلوتو غنبداو من اي بلس 1 غنساليو من داك الناس هادي باش ما يكون واحد الاوت اوف باوندز ولا ماشي مشكل. معرفتش واش نقدروا نعاودو لو ميم نوع جوج المرات. جو بونس با كو سي بوسيبل. دونك نورمالمون غتكون بحال هكا موان.
هاد لي دو بوكل امريكان عطاونا كاع لي كوبل اللي نقدروا نديرو لهم لا كونستركسيون من هذيك لا ليست اللي عطاونا. دونك سكون فا فيغ سي اشاك فوا غادي نحسبو لا سوم، غيكون هنا واحد الفاريبل نسميوها سوم، واللي غادي تكون كتساوي نيم ديال اي بلس نيم ديال جي. دونك نحسبو هاد السام ديال نيم ديال اي بلس نيم ديال جي، غادي نجيو غادي نقارنو، غنشوفو الا لقينا تارجت غنديرو ريتيرن ديريكتومون، سينون راه غنكملو ليتيراسيون على دوك لي بوكل ديالنا. دونك if sum equal to target جو بونس هاد السم هادي واحد منقدروش ناخدوها كوم نون دو فاريابل في بيتون، دونك نختارو sm equals to target، دونك return range. سينون في الدخل ديال البوكل غنديرو واحد return واحد return. نجي نتيستيو لو كود invalid syntax، نسينا هنايا دو بوان. اوكي ça marche، دونك نسابميتيو. cool so لا سوليسيون ديالنا خدامة، ولكن غادي تشوفو بلا راه سي با اوبتيميزي. دونك faster than 5% of Python 3 online submissions، دونك كيتاخد لينا تقريبا 6 سكوند، دونك سي ترو. دونك غادي نشوفو لا سوليسيون الثانية. لا سوليسيون الثانية غادي نخدمو بواحد الداتا ستراكشرز abstract data structures سميتها الهاش tables. دونك الهاش tables بيتون سي سامبلومون ان ديكشنري، دونك غنينيسياليزيو واحد ديكشنري. on va faire c'est نديرو for names، نديرو بالاندكس حيت غيخصنا in range 0 names. غادي نشوفو واش هداك ليليمون ماشي، بس قبل ما نناقشو غادي نشوفو كيفاش غنستوريو لي زيليمون في الديكشنري ديالنا. ce qu'on va faire en fait c'est نديرو dictionary، نديرو target name تساوي index. علاش غادي تخصنا هادي؟ دونك اول حاجه انه فاش غادي نستوريو هاد التارجت دوت نيم، دونك اوتوماتيكمون الا جينا من بعد فواحد الاندكس اخر ولقينا واحد ليليمون نسميوه باغ بي، جينا لقينا بي راه كاين في الديكس ديالنا، دونك بي ايكالا target موان نيم، دونك اوتوماتيكمون راه عندنا target equals a name plus b. علاش كنستوريو بهاد لا فاصون هادي؟ نقدروا نستوريو نيم ولكن حنا نختارو هكا. دونك تو سامبلومون قلنا خصنا نلقى واحد البي اللي كاين ديجا في الديكشنري، غنجيو غنديرو كونديسيون so if name index dot is، دونك راه لقينا واحد ليليمون اللي كاين في هاديك الديكشنري ديجا، وغنديرو return ديال name اي اي، هذا كيستوري الاندكس. غادي نشوفو نتيستيو لو كود ديالنا. name is not defined. okay yes
ونديرو تو سيمبلومون نيم يساوي import keys. Oh no, so much error, so many errors. اوكي ça marche. Donc submitiو la solution ديالنا and it's a lot faster. دابا ولات 56 ملي which is very good. Okay, so thanks a lot for tuning in. This was the first problem. We call it choose sum. خدمناها بالهاش table. Bye bye.